انت من اي طائفة؟ اكو شيء بالكردي يقولوا له حيف ومخابن. حيف ومخابن يعني تجي مع الأسف، ومع الأسف الشديد، انه الشعب العراقي العظيم يتقلص وينمسح ويذوب، يبقى هالشي هذا، هاي العقلية. بس مو سوجك، سوج اللي مسحوك ودمروك ومسحوا عقلك وروحك واخذوا كل شي من عندك وعافوك بهاي الشغلات. يا أخي، مو الكل عندهم طائفة، ومو الكل تريد تحكي بهيج سوالف. الجواب لك من أي طائفة أني ما أعرف، واحتمال ما عندي، وإذا عندي ما أعرفها، وإذا أعرفها ما أحكيها. وأنصحك أنت همنا لا تحكيها ولا تسأل الناس هيج أسئلة. أكو هواية أسئلة تقدر تسأل، لا تروح تمسك نفسك بهذا الشيء، لا تخلي التواصل بينك وبين اللي مقابلك يكون على الطائفية أو المذهب أو الدين وهاي شغلات. خلي روحك كبيرة وعقلك كبير وقلبك كبير. هي طائفة واحدة، طائفة البشرية. تقدر تكون من الطائفة البشرية وتشتغل على هذا الشيء. القيم الإنسانية راح توصلك النتيجة. أما هذا الشيء سيجعل منك يوما بعد يوم لا شيء. حبي لكم.